بما اني عشان يعني انا نطيت من هنا اليخت ده، نطيت من اليخت التاني، فالنطه دي هتاخد وقت، فانا قلت بقى اقعد هنا شويه او حبه حلوين قبل ما ارجع اليخت التاني. واو لازم يا جماعه. انا لما جيت اشتري المايو ده البنوته قالت لي ان هو ووتر بروف، بس هو الحقيقه مش ووتر بروف خالص، بس بينشف بسرعه، بس مش ووتر بروف. يعني لما بطلع بيه بيبقى ماسك شويه على الجزمين. بس انا عجبني الديزاين بتاعه، لان بجد الديزاين بتاعه حتى بص الكاش بتاعه خطير، حبيت. كمان ماشي قوي مع اللون الميه الفيروزي. احنا هنا يا جماعه بقى كنا في الكمين اللي هو من دهب لشرم الشيخ. طبعا عمو صورنا، انا قاعده جنبه قال لي ما تصوريش بس انا كان واخداني الحماس قوي، قلت لا لازم اصور وانا هوقف دلوقتي. بصوا احنا هنا داخلين البوابه خطيره ونظيفه وامان جدا. تمام. انت بتقطع تيكت 3 افراد انت والبنت، طالما حاجه دي كلها هتجمعوا بعض. وصلنا هنا فرشه كافيه يا جماعه. الفرشه كافيه ده انا اصلا لما كنت جايه كنت شايفه اللي هو مش مستاهله اروح كافيه شرم الشيخ عشان اروح كافيه، بس لما رحت عرفت ليه فرشه كافيه من ضمن الحاجات اللي الشركه عرضاها. الكافيه ده يا جماعه خطير والفايبس بتاعته تحفه يا جماعه. لازم تشوفوا ميكس الالوان الخطير ده، واو. طبعا مش عايزه اقول لكم المنظر عامل ازاي، والمنطقه اللي هي الزرقاء اللي هناك دي يا جماعه دي منطقه يونانيه، بس انا مش عارفه اسيب لكم الصوت عشان في اغاني شغاله كتيره قوي وهتعملي كوبي رايت، بس بجد المكان خطير، وبجد انتوا لو عندكم فكره عنه زي كده هتروحوا هتغيروها تماما. المكان فيه كميه ناس يابانيين وصينيين. ايه يا جماعه ده؟ بصوا الصدفه انا ماشيه في الصدفه عادي. اصلا كنت لسه هقول لك انتوا معانا 3 كراسي قبل ما هو ده. انا ما رضيتش امسح لكم اي حاجه، سبته زي ما هو. فرشه كافيه يا جماعه من الكافيهات اللذيذه، بس هي فكرته ان هو دي ويتنج اريا والناس بتستنى فيها لحد ما يفضى مكان جوه وبعدين الناس تدخل، لان الكافيه زحمه جدا ومن كل الجنسيات حول العالم. الكافيه ليه شروط صارمه جدا، ممنوع الاطفال وممنوع الشباب لوحده. يعني لو انتوا شله شباب لوحدكم مش هتدخلوا الكافيه، لو انت شاب لوحدك مش هتدخل الكافيه. البنات بتدخل عادي، فدي حاجه عجبتني قوي قوي. كابلز يعني لو انت واحد لازم يكون معاك بنوته، متجوزين او حاجه مرتبطين، لكن لو لوحدك مش هتدخل. فطبعا انتوا بتخشوا جوه الدنيا امان، مفيش اي حد يضايقكم لان مفيش شباب اصلا. من الحاجات المضحكه بقى ان عمو السواق واحنا جايين، انا شاريه ميه من دهب، قال لي خدي الميه بتاعتك معاكي وما تضيعوش عشان الميه في شرم الشيخ غاليه قوي. كل حاجه في شرم الشيخ فعلا غاليه. لما رحت السوق القديم وتمشيت لقيت ان فعلا الحاجه غاليه، بس المكان نظيف قوي قوي قوي، يعني بجد السيرفيسز تحفه، الخدمات خطيره، التعامل كويس جدا، وتحسوا ان انتوا سافرتوا بره مصر. شرم الشيخ هي تحسوها مدينه لوحدها كده مختلفه، كلها اجانب. بجد انا اول مره اعيش حاجه زي كده فمتحمسه قوي. حمام في فرشه، اوكي ده الحمام. احنا لو في حد متخبط على الازرق ده حلو بقى، انتوا حمام جميل انضف من حمام بيتنا. اوكي هنقفل الترباس كده، هو ما بيقفلش. اوكي لازم ازقه ثانيه كده ازق. اوكي شفت؟ بص بقى مرايه عشان تظبطوا هدومكم، تويلت وفي مناديل مش عارفه دي ايه، ومرايه تانيه، وبعد كده ده الشاور جل او الواشر، وهنا مرايه. ده الحوض يا جماعه طراز قديم قديم، يعني حرفيا فرشه فعلا، بس جميل شيك. الجو نار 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 مش قادره. الديكوريشن خطير بجد، يعني عارفين ينفع اصلا تصوير بس تحفه، بس حر نار. لازم مروحه هنا بجد، لازم مراوح مش مروحه. يلا
كافيه فرشة يا جماعة. واو ثانية. هنا بقى يا جماعة زي ما انتوا شايفين ده كده بداية الكافيه. النزول من الكافيه هو على جبل وبتنزلوا له بسلالم، والسلالم ممكن توقع، فلازم تبقوا مخلين بالكم كويس قوي. المكان حلو، الفايبس بتاعته تحسوا دخلتوا النار مش عارفة. طبعا المزيكا شغاله وانا وسبتها تجيب لي كوبي رايت فشلتها خالص بقى، بس انا احتفظت يعني هتلاقوني بتكلم وهقول لكم انا كنت بقول ايه. بصوا مبدئيا السلم وانا نازله هو بجد صغير قوي، فلو انتوا مش نازلين كويس ممكن تقعوا على وشكم. الكافيه حلو قوي، الفايبس بتاعته خطيره، مليان اجانب، ناس بتصور في كل حته، بس الميوزك بتاعته كلها متضايقه. عارفين علاء الدين وجاسمين؟ تحسوا قوي قوي كده. طبعا بقى طول ما انتوا نازلين هتلاقوا فيه لانترنز اللي هي زي الفوانيس. بصوا اللون الاحمر هو اللون الغالب، مش عارفه اللون الاحمر غالب قوي بالمنظر ده ليه، بس احمر وذهبي، فهو حلو قوي قوي قوي، شيك. المشاريب فيه مش غاليه خالص، يعني عادي الاسعار العاديه اللي بنلاقيها في اي كافيه بره، بس ان هنا احسن حاجه انتوا ممكن تعملوا بجد فيديوز كتيره وتنتشر، لان بصوا المكان حلو، بس هو فعلا مش عارفه مديه فايبس ان انتوا كانكم دخلتوا النار جهنم الحمراء هي الفايبس بتاعته مديه كده. فطول ما انا ماشيه محدش مهتم، يعني بمعنى ان كل واحد في حاله، لان انا كنت ماسكه الكاميرا وكنت ماسكه الاضاءه وماشيه عامله باين قوي، بس محدش مهتم، كل واحد في حاله. طلبت بقى الستروبري، دي الحاجه الوحيده اللي انا كنت عارفاها في المنيو. في حاجات تانية بس انا بصراحه خفت اجرب الحاجات التانية، فقلت خليني في اللي انا عارفاه اكتر. يعني حلو زي الفراوله اللي كانت ماما بتعملها لنا في البيت، حلو مش وحش. ده كان سعره 180 تقريبا او 170 حاجه كده. تعالوا وبعد كده بقى عملوا دي يا جماعه، كانت خطيره يا جماعه. احنا رحنا او المفروض ان احنا جوله حره في السوق القديم في شرم الشيخ. انا اول مره اجي المكان ده، بس حاساه زي اي سوق عادي، يعني محتاجه اشتري حاجه اكلها يا جماعه. بس بصوا الانوار، عارفه حاسه ان انا في خان الخليلي والجو حر جدا، ومن ساعه ما جيت لاحظت حاجه غريبه قوي، ولا كلب ولا قطه، شفتش ولا كلب ولا قطه، حاجه غريبه يعني، بس لطيف. بصوا الجو صعب قوي، حر موت. كاتيوشا ده شايفين اللي ورا ده فانا عايزه اشتري حاجه بس مش عارفه عايزه اشتري ايه، وفي نفس الوقت مش عايزه اصرف فلوس وخلاص، فاهمين قصدي؟ يعني عايزه اجيب حاجه فعلا انا هبقى محتاجاها. ف ادينا ماشيين، السوق طويل. استنى خليني اقلب لكم الكاميرا. بصوا تحفه يا جماعه، والله بيفكرني بالسوق اللي هو في مرسى مطروح، اللي هو السوق الليبي ده، شبهه قوي، فظيع فظيع. بصوا الجامع ده خطير، لفت نظري قوي اول ما جيت. تعالوا نخش هنا نشوف ايه بقى الدنيا بتقول ايه. سوفونيرز انا زهقت بنطلونات قماش من كتر ما انا بجيبهم، زهقت منهم. بصوا هنا دي اكسسوارز، او محل اكسسوارز كبير، ولا ده احجار كريم، بس حاسه هنا مفيش حاجه يعني. شو سو كيوت، بيلمع. والله لا اشتري لك، لسه لا اشتري لك. جماعه عايزه اقول لكم ان شرم الشيخ مليانه كميه جنسيات رهيبه. هما مش اجانب، يعني بيتكلموا انجلش، هما يابانيين كتير قوي، على صينيين، على روسيين، لغات كده ما سمعتهاش قبل كده، مش فاهماها، بس فظيعه فظيعه يعني بجد. اكيد الشغل هنا لطيف، يعني اكيد بيعلمهم لغه، من كتر هما بيتكلموا عن لغات مختلفه اكيد ده بيعلمهم لغه يعني، واكيد مش بيتعبهم في الفصال زي المصريين، اكيد الشغل معهم اسهل.
اجانب بيفصلوا. اللي انا عارفاه ان ده في مثل بيقولك خد فكره واشتري بكره. في واحد كان بيقول اشتري خد فكره من عندنا واشتري من اللي جنبنا. دي اول مره اسمعها بس حلوه عجبتني. مش انا كده صح ولا؟ بصوا يا جماعه المسجد ده خطير بجد ما شاء الله تحفه. بصوا الديزاين بتاعه كل حاجه فيه كيوت قوي. جماعه انا كنت بتصور وبعدين وانا بتصور لقيت في بنوته صغيره جت. بصوا عند الجامع ده تحفه. ايه ده؟ استنى بقى اما اصور بعدين اكمل لكم بقيه الحكايه. اوكي يا جماعه. وبعدين لقيت بنوته صغيره راحت داخله وانا واقفه. منطق هو يعني بنوته صغيره فبعد لقيت مامتها جت. وبعدين وقفوا شويه يتصوروا والناس بتخلص بسرعه عشان واقفين كتير عايزين يصوروا. فجايه واقفه لقيت ولد اخوهم بيعمل لي كده. لا وسعي امشي. ايه يا جماعه احنا اهل البلد. وانا عشان كنت ذوق معاكم من البدايه يعني. لا انتوا ما تعرفونيش على فكره بقى بتاعت مشاكل بس هكبر دماغي المره دي. في هنا الساين بتاعت شرم شايفينها؟ شايفينها؟ الطقوس هنا كمان خطيره كلها ليها ساين كده معين يعني بتبقى شكلها كيوت قوي. فلا حلو. في كذا حاجه بس انا مش عارفه انا عايزه اعمل ايه بصراحه. انا بتمشى وخلاص. واو من هنا شكله امور قوي. بصوا انا حاسه انا في تركيا. واو